La chambre, est-ce qu'elle vous a plu? Non, قلت لك on dirait dans un hôtel بصح 3 étoiles. اي معليش، c'est déjà ça. ايه، وانت واش مازال خاصكم ان شاء الله؟ خصنا غير l'éclairage l'extérieur. خلاص، انا عطيت تعليمات دوك l'éclairage باش لازم نروح. انا مش برشا والله لا. وليدي. الماكله، اسمعنا مسيو الوالي، انا ما نحشمش نقولها devant la presse، question تاع الماكله، كاين هنايا لا هم ياكلوا اللحم يوميا occasionnel غير في العيد، انا ناكلو يوميا. الحمد ماشي لله. قضيه راني الزوغ راني نشكر، لا لا، ما je vous invite à manger. بارك الله فيك. انا يعطيك ناكلو. الصحة. Question تاع le personnel، الحمد لله on s'est amélioré، ما عندناش نقول parce qu'on est mieux que chez nous. الحمد لله. انا ما عمر رسول إيه، الله. Même هنا، اسمع، même هنا vous êtes chez vous. اسمع لي. الدولة راهي دير لولادها مسيو كيما في دار ويدار. الوالي، انا يا عندي عقليه، انا عندي عقليه، انا ما خاف حتى واحد، خاف من ربي. انا quand il s'agit d'une réclamation، réclamer réclamer، بصح كي يكون حاجه حاجه، كاين اللي كاين كاين اللي ما كاش ما.